يلا تفضل. اكتب. بسنة من السنين. حريفي حريفي توافق حريفي. الله ولحد ولك الا تسوي بيها الا سكته قلبية. يلا ترتاح. خير شكو؟ الدكتورة. مال المستوصف؟ اي حريفي، طافين عليها اسلام ويريد يقتلونها. وهسه هي وين؟ هسه هي برا. برا. وروح دشيشه دشيشه دشيشه. تفضلي دكتورة. مرحبا استاذ. اهلا هلا بالدكتورة، هلا بعد عيني. شنو ابو هذول اليوم اللي هاجمين على المستوصف؟ شنو؟ ما مش دولة، ما مش قانون. قلت لهم اني طبيبه نسائية مو جراحه، والنوب جايبين لي واحد مضروب بطلقه وغاصبين الا اسوي له عملية، قلت لهم خذوني المستشفى، هددوني بالسلاح. بيش هددوك؟ بالسلاح. احد يهددش وانا موجود؟ احترق ابو خيكم، احترق النوم نحتاج للنقص. ولك ما يجيب لك بك شيء. هي لا بيك شيء، لان برامج وما يطقن. شلون وانا مسدس مدوعه بالنبض من امس، ليش اقاومهم؟ الحقني عافية عافية، الحقني عمو. عمو. دفرها يا عمو. ولك انا عمو بابا وضبها. تضحك تضحك ايها الكائن الطوطبي وانا في احلك الظروف. جد حقك، بس الموقف كلش يضحك. اخ ولك انا في حياتي المسلكيه المنصرمه لاول مرة اضع في موقف منقطع النظير. اي اي زين، وش سويت بهذا الموقف المنقطع النظير؟ ولك هم ظلوا يرمون علينا بالثلاث ساعات، شاك ما شاك، شكه ما شكه، بيكه ما بيكه، طبه ما طبه. زين، طبه ما طبه وانت خاتل. ها؟ لا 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 بتاتا، الختله مو لي. ضمد والدخاتوره ختلوا، وانا ظليت مو كلش خاتل. مو كلش خاتل يعني شلون؟ ها؟ نص ونص، تقدر تقول قش واختفاء. عريفي شوف المشاعر ضل هيك. اخ للاسف والله انا يوم مسدس وياي انا اخذت هاي الشرطة تتجرأ على نقطة شرطتي الباسله. هي يا باسله بيسوا بينا. انشبوا لك، لا تتجرأ على مسؤولك المباشر. هو ظل مسعود، شوف لينا محنبين. لا انا ما محنب هو. هسه وقتها خلي واحد من عندكم يطلع يتفاهم وياهم. ايه ليش لا؟ ضمت يلا اطلع اتفاهم وياهم. شلون؟ ليش ما تطلع انت تتفاهم وياهم؟ انا اطلع، ماكو غيرك انت، يلا قوم. شنو ماكو غير؟ انا ما اطلع، هاي نومتي هناك. عافية عافية عمو، اطلع وياهم، انت عريف واكيد يخلوا لك اعتبار عمو. يخلوا لي اعتبار؟ هيا ظلت يا الله. ويا ايها الرماد، ايها الرماد البواسل، وقفوا واطلاق النار. العريف شفتان تغافل المدحبل جاي يتفاوض وياكم. امني عريفي راح يحله. الله يطيح حظك وحظ عريفك. جدو وانت الا تنقع مسدسك بالنفط بهذا اليوم؟ خايب شا غير جاية من مسمت، حتى هو اقدم مني بالولادة. وش سويت؟ اخ يا ابويا كلها من اخو مزعل. ليش؟ خايب انا ما ردت اطلع لهم، ليس جبنا او ضعفا معاذ الله، انما حقنا للدماء. جدو الله يخليك، حقنا للدماء وتطالع لهم بدون سلاح. ولك حتى يطلع بدون سلاح احد يقدر يقف بوجهي انا؟ اي هاي الصدق. اي وروح جدتي نوفا الا اترس بيوتهم فواتح. هلا انا رجل شفوق. جدو انت متزوج وحده على بيبيتي اسمها شفوق؟ خايب انت شمالك تخربط، شفوق معناتها قلبي رغيف. ها اي رقيق جدا رقيق. اي وطلعت لهم؟ اي. اخو مزعل ولو خطية عمو، تطلع خلصها من عندهم. انا؟ لعد اني، انت مو شرطي؟ لا انا شرطي اول، بس لو حتى لو عقيد ركن اما اطلع. شنو جايز من روحي؟ نحن على والديك اخو مزعل. اخو مزعل منو؟ انا.